صعيب انك تعرف شنو باغي من هاد الدنيا، خصوصا وحنا من الصغر ما كانش عندنا هاد الحس ولا هاد الوعي بان هاد المرحله غادي توصل، انه الجدار ديال التوينتيز او العشرينات من العمر ديالك غادي يجي. وهذا هو الاج فاش خاصك تبني الحياه ديالك، وخاصك تكون عارفه شنو باغي باش توصل لشي حاجه في هاد الحياه. هادشي اللي تبرمجنا عليه في هاد العمر هذا، ولكن في الصغر لا. في الصغر كنا كنلعبو وكنضحكو وكنشطو حتى كتوصل هاد العشرينات. وانا واحد الشخص اللي يلا غيبدا في العشرينات ديالو، ومن البداية كنعاني من هاد المشكل، ما عارفش شنو باغي. شحال ما فكرت، شحال ما جلست مع راسي كنفكر، ما كنلقاش واحد الجواب اللي مقنع. نقدر نفكر في هاد الحاجة هادي ولكن ما متأكدش منها، نقدر نفكر في هاد الحاجة الاخرى ولكن ما عجبانيش بزاف. وكتبقى تفكر وتفكر وتفكر وحتى شي جواب ما كيقنعكش. وعارف بلي ماشي غير انا بوحدي اللي كنعاني من هذا المشكل، وانما هذا المشكل كيعانيو منه بزاف ديال الدراري وبزاف ديال الناس اون جينيرال في العمر ديالي، اولا كبر مني كاع مازال. وخصوصا وهاد لاج هادي ديال تضييع الوقت بالتليفون وبزاف ديال الحوايج اللي كيلهيوك، كيخليوك انك الحاجة الوحيدة اللي خاصك تعطيها واحد الاهتمام اللي كبير، خاصك تشد فيها بسنانك وبيديك وبكل شيء، كيخليوك انك تنساها. كيخليوك انك تلهى بالتيك توك، تلهى بالانستغرام، تلهى بيوتيوب، تلهى بهاد الحوايج كاملين، بالفيسبوك تا هو. ولكن ما تعطيش واحد الاهتمام للحياة ديالك، او لما ديرش واحد الامبروفمنت في الحياة ديالك. وكنا ضحية ديال هاد المشكل هذا، ماشي غير انا بوحدي، كنا ضحية، وماشي غير نتايا بوحدك. ولكن من خلال انني عايش، واخا باقي ما وصلش للعشرينات من العمر ديالي يلا ندخلهم، ولكن فكرت في هذا البلان هذا، فكرت في اشنو باغي. واخا ما عرفتش الجواب، ولكن في هذا البروسس ديال انني كنبحث على شي جواب مقنع، لقيت شي تولز، شي وسائل، شي افكار اللي يقدروا يعاونونا واحد شويه. وهذا الفيديو هذا بطبيعه الحال غيعاون الناس اللي في العمر ديالي. وخصوصا هذا الفيديو هذا غادي يكون عنده واحد الميكس between religion and life in general. يعني غادي يكون عنده واحد العلاقة بين، ولا واحد الخليط من بين الدين والدنيا. لحقاش عارف بزاف منكم نسيتو الدين، نسيتو بزاف، نسيتو قاع الحوايج اللي قالنا الله خاصنا نديروهم، والحوايج اللي قالنا ما نديروهمش. ولينا في واحد لاج اللي ولا عادي انه الحوايج اللي نورمالمون خاصهم ما يداروش، او الله نهانا على اننا نديروهم، ولاو عادي انك ديرهم. بالعكس، الا ما درتيهمش كتسمى انك ناقص، وانك متخلف، وانك ماشي open minded بين قوسين. وهذا واحد المشكل اللي كبير، لحقاش فاش كنبعدو على الله، فاش كنبعدو على الحوايج اللي قالنا الله خاصنا نديروهم، الله حتى هو كيبعد علينا. وفي هاد لاج هادي اننا بامس الحاجه، كنكونوا بامس الحاجه المعاونه ديال الله، المساعده ديالو، الانثى ديالو، خاصنا نقربوا ليه اكثر. ولكن لا، كتلقى الاغلبيه كيبعدوا على الله. داكشي علاش كتلقانا اننا تالفين، ما عارفينش شنو باغيين. وانا كنت ضحيه ديال هذا المشكل، يعني كنت باغي كاع الحوايج اللي نورمالمون في السوسايتي حاليا مزيانين. يعني كنت باغي الفلوس، باغي الدريات، باغي انني نبان واعر، باغي انني هاد الحوايج كاملين. وفي واحد المرحله من حياتي خديت هذا على انه هو البيربس ديالي، على انني نتسلق الهايركي ديال السوسايتي، انني ندير الفلوس، وانني تكون عندي مور باور، وانني هاد الحوايج كاملين واخا ما عرفتش كيفاش. ولكن هي الحاجه اللي كانت في الخاطر ديالي انني باغي. ولكن الحمد لله بديت كنتقرب لله اكثر. بديت كان كنطبق داكشي اللي قلنا خاصنا نديرو. بصراحه البرسبكتيف ديالي تبدل كامل، ما بقيتش كنشوف الدنيا كيف ما كنت كنشوفها شحال هادي. والحمد لله هاد البرسبكتيف هو اللي حسن. يعني شوف غير اش قال لنا الله على الدنيا، كيفاش وصف لنا الله الدنيا. وصفها على انها
واحد المسيرة ديال 5 دقائق مقارنة ولا قل كاع مقارنة بالآخرة، وأنك شحال ما تشبتي بهاد الدنيا هادي، فهاد الدنيا غادي دوز غادي دوز. شحال ما جلستي، شحال غادي تجلس 100 عام، نقولو كاع نتايا واحد سوبر هيومن وجلستي 500 عام. اشنا هي 500 عام مقارنة بالافتر لايف، مقارنة بالآخرة؟ وكتلقى ان بزاف ديال الناس متعلقين بهاد الدنيا بزاف، متعلقين بكل ما فيها، متعلقين بكيفاش كيشوفونا الناس، متعلقين ب كاع هاد الماتيرياليستيك ثينكس، كنساو اننا خاصنا نوطدوا العلاقة ديالنا مع الله. كنساو انه كاين الله وكيتسنانا اننا نتقربوا ليه. حنايا والو بلا المساعدة ديال الله، حنا والو بلا داك القرب ديالنا الله. وكتلقى هادوك الناس اللي كيقربوا الله، اولا ما كيبقاش عندهم هاد الاهتمام بالدنيا، اشنو باغي، شنو هي الحاجه اللي باغي ندير، وهاد الحوايج كاملين. معظم الناس طاحوا في الفخ ديال اننا نبانو واعرين واننا نبانو اننا ناجحين في حياتنا، ولكن هما في الداخل ديالهم خاويين. في الداخل ديالهم ما عندهمش واحد القوه اللي كتدفعهم انهم يعيشوا، انهم واخا ما عندهم والو يعيشوا. وهاد القوه هادي هي داك الايمان بالله، داك الايمان بان الله غادي يعاونك، ان الله غادي يخرجك من داك المشكل، ان الله هو الرزاق. كيفاش بغيتي واحد الشاب اللي بعيد على الله، اللي ما كيحمدش الله وكيشكرو على دوك الحوايج اللي عنده، على داك النعاس اللي كينعس، على ديك الماكله كياكل، على داك الدفء ديال المنزل اللي عنده، على والديه اذا كانوا عنده مازال، اللي ما عندوش الله يرحمهم ليه، وهاد الحوايج كاملين. كيفاش بغيتي هاد الشخص هذا انه يكون مقتنع بداكشي اللي عطا ليه الله، ولا مقتنع حتى بداكشي اللي غادي يجي ليه من بعد؟ وكيقول الله على هاد الناس هادو كيف ما بغا يكونوا في اي عمر كانوا، غادي يعطيهم اكتر مما عندهم، وغادي يخليهم انهم تالفين في هاد الدنيا هادي. لحقاش نقول لكم ما كاينش واحد القدر ديال المال اللي غادي يخليك انك تكون ساتيسفي، انك تكون راضي. شحال ما جمعتي ديال الفلوس غتبغي فلوس كتر، شحال ما هضرت مع البنات غتبغي بنات كتر، شحال ما جمعتي ديال الحوايج غتبغي حوايج كتر. دونك هادي واحد الحاجه اللي ما كتساليش. انا الدنيا ما عمرها غادي تسالي من هاد الماتيرياليستيك ثينكس، يعني كل حاجه وكتجي وكتبغي كل حاجه وهذا. واول نصيحه ليك يا حمد الله وشكر بعدا على الحوايج اللي عندك. حمد الله وشكر، شوف بعدا هاد الرزق اللي عطالك الله، شوف هاد الرزق اللي عطالك الله، هاد الخير اللي عطالك الله. حمد الله وشكر هو الاول. تقرب ليه، تقرب الله، صلي، قرا القرآن. عندك شي درهم وكنت غادي يبان لك شي واحد اللي محتاج اللي عطيها ليه، درهم راه والو، ولكن تقدر تعاونها، تقدر تكون واحد الاجر اللي غادي يخليك انك تزيد تقرب لله اكتر، انه واحد الاجر اللي غادي يتزاد لك في الميزان الحسنات ديالك. وانت واحد الشخص اللي يلا قلتي بسم الله وعاد باش، علاش كتشطن راسك بهاد الحوايج؟ علاش كتشطن راسك اشنو ندير اشنو ما نديرش، لا خاصني ندير بحال هكا لا خاصني ندير بحال هكا؟ عارف باللي كل واحد فينا يعني باغي يحقق شي حاجه في الحياه ديالو. we are all ambitious people. بغينا نحققوا شي حاجه في الحياه ديالنا، بغينا نحققوا شي حاجه اللي كبر منا، اللي نقدروا نموتوا حنايا ولكن هاد الحاجه تبقى. كنا باغيين هاد الحاجه هادي، ولكن راه ميمكنش لك انك تحقق شي حاجه بحال هكاك وانت بعيد على الله، ميمكنش. وعلاش كنكتر في هاد العلاقه ديالك مع الله؟ لحقاش شكون اللي غادي يعاونك الا ما كانش الله معك؟ شكون في نظرك؟ انت هي ضعيف، خصوصا قدام المجتمع هذا، هاد المجتمع اللي كل شيء كيضرب غير على راسو. انت يا بلا الله ضعيف، ما يقدر حتى شي واحد يعاونك، حتى والديك راه ما يقدروش يعاونوك، ما غيش يدوموا ليك والديك حياتك كامله. دونك المعين الوحيد ديالك هو الله. عاد باش نقول لكم واحد الحاجه، الشيطان ما عمرو كيرصى، ما كيزقاش حتى يجمع كلشي ويخرجهم من الطريق. وهادو من بين تريكس
الوسائل اللي كيخدم باش انه يخليك ديما في ديك low vibrational state، كيخليك ديما ترف، كيخليك ديما خايف. وكنعرفو بلي الخوف هو واحد الباد انرجي، واحد النيجاتيف انرجي، كيخليك انك ديما anxious، يعني متوتر. هاد الحوايج كاملين ديما كتشك واش غادي ندير واش ما غاديش ندير. داكشي علاش كنقول لك انه من الضروري انك تقوي الايمان ديالك بالله. الايمان واحد الحاجه، belief faith هي واحد البوزيتيف انرجي. فاش كيكون عندك الايمان بالله فكتلقى ان حياتك كتولي بوزيتيف، يعني ما كيبقاش عندك هذا المشكل ديال اشنو غادي يطرا ولا شنو غادي يوقع من هنا ل10 سنين ولا هذا. عندك ايمان قوي بالله. وعاد باش تزيد عليها انت ما همكش الدنيا. الدنيا بالنسبه ليك وكيف ما وصف الله هي مجرد لعب ولهو. دونك اي حاجه درتيها ما كتهمش، دير شي حاجه وصافي، تعلم لك شي حاجه وجرب. الدنيا تدارت باش تجرب، باش انك تعيشها، باش انك تدوز الوقت وصافي. خلي القرب ديما ديالك الله، كون ديما قريب الله وعيش. اشنو كاع غادي يطرا الا كاع فشلتي ولا طرا لك شي بلان بحال هكا، شنو كاع غادي يطرا. وخاصك تفهم بلي ربي عطاك كتاب ديالك وعطاك ستيلو ديالك وعطاك الحريه باش انك تكتب هاد القصه هادي اللي باغي نتايا. يقدر يانفلونسك واحد شويه، يقدر يقول لك ها اللي مزيان ها اللي خايب، ولكن انت عندك الحريه باش انك دير اللي بغيتي، وعطاك الحريه باش انك دير اي حاجه زوينه ولا خايبه. داكشي علاش الجنه وجهنم كاينين. وكيشوف اش من نوع ديال الناس نتايا، اش من نوع ديال العباد نتايا. واش انت هذاك النوع اللي غادي يتقرب الله؟ يعني واخا عطاك الحريه ولكن اختاريتي انك تقرب الله، بطبيعه الحال غادي يجازيك الى متي بالجنه. او لا اختاريتي انك انت تعيش الحياه ديالك بين قوسين، انك دير داكشي اللي قال لك راسك، وانك تنشاط والزهو وتلعب مع راسك، فهمتي، والدريات والفلوس وهاد الحوايج كاملين. وكنا عارفين الجزاء ندير هادو في الاخير. اختيار ليك.